هلو حبايبي، شلونكم؟ اخباركم؟ اليوم طلعنا نستطلع المنطقة اللي انا قاعدة بيها. طبعا كلها جبال، هسه اشوفكم اياها. فحبينا نتجول بالمنطقة، طبعا منطقة هادئة ومريحة، يعني اللي يريد يصفي راسه يجي هنا. طبعا هنا هاي المجموعة الموجودة قاعد يمشون قدام. شمس، على كيفك، لا تتأذين ماما. شوفوا الهدوء، بس صوتي أنا مبين. هلو لاري. هذا الجبل يسموه جبل سيفين هذا. جماعتي سبقوني، خل نروح نلحق عليهم. وانا وراك. وياي؟ انت مو وراي، انت وياي. يعني. الله الله الله، على كيفك ماما. هاي هنا لازم نتحرك على كيف، بحذر. تمت العملية بنجاح. تمام، يلا باي. عبرنا وأخيرا. بس دير بالكم الشوكة. دير بالكم من الشوك. عبالك تمساح. أوريكم الشوك. هذا هنا القصب، بقايا الحنطة يابس. هاي الأرض واحد جبل، ومن هناك هاي المنطقة بتكون مركز المدينة شقلاوة. هاي الأضوية صايرة تقريبا بوادي. شمس، خو ما تعبتي؟ قلب الماما انت. رجعوا. اخاف تطلع زفر بيها شيء. ايه، واحنا قاعد نمشي شوف شنو لقينا. حلزونة. حلزونة. شمس تقول حلزونة، بس هاي مو حلزونة. زحفات. سلحفات. شو؟ منو؟ ضامة نفسها، خايفة. هذا من حد. خايفة. وخي وخي. هي هي، يلا يلا، طلعت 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 طلعت. هي. حلقة. حلو، ها ناخذها ويانا؟ اي. يلا هسه من نروح ناخذها ويانا. خاف لا تمشي يمكن. هذا هاي. المنحل منحل. شوفيها ايش قد حلوة. منحل. عيوني. وين المنحل؟ وبعد وش لقينا؟ يلا اخذها سامي، اخذها، خلنا ناخذها ويانا. خليها سلحفاة، نوكلها ونربيها، نربيها. اي ربيها. بدل ما ناخذ الكلاب ناخذ السلحفاة. مشت مشت. خل نروح نشوف المنحل يلا. خوش اليوم الجولة مالتنا والاستطلاع، شفنا السلحفاة وهسه هنا راح نشوف المنحل. ناخذ لنا صندوق مال نحل نشرد بيه، ما حد يشوفنا. اكو حد يشوفنا؟ لا، ما حد يشوفك، بس تركض وراك. بس الزنابير تركض ورانا. هذا مو زنابير، نحو المهل. اقدر اروح اشوف؟ اي، روح شوف. الله ايش قد حلو. هذا منحل على الطبيعه. منحل على الطبيعة، بس ايش قد حلو شلون مأمنين وخالينه. كلش طبيعي، ما حد يجي له. ما حد يجي له ولا احد يتقرب له. ما شاء الله هواي. السلام عليكم. يلا ماما، كل واحد يشيل له صندوق. يلا. ذاك المنحل الثاني داخل. الارض. اوه، هناك بعيد، اي هناك هم اكو. يوم طلعتنا هواي شفنا بيها اشياء. بعد طلعنا نهار وصار الدنيا مغرب واحنا قاعدين نتجول. طبعا شقد ما تمشين ما تحسين يعني بالمسافة، لأن صعود نزول، الجو حلو. هاي بس بتستفيد. لا حد يجي. شنو اكو؟ يلا بلكت اكو چمه. فقع فقع. هو هذا ايش فيه؟ اكبر. الله، باع البطيخ. ها؟ مو لاحق انا البطيخ. شقد حلو ما شاء الله. بعدها خضرة. هذا ماي وجاف، وهذا الحصو مالته. شوف هذا كله ماي، بس من الحرارة هنا جاف، واحنا جاي نمشي به. يعني هذا كله ماي. يعني هذا شوفوه محدد كله يصير ماي، بس هذا هسه من الحرارة ناشف، بس باقي شوية أرض بيها طين. أقول لكم هاي عبالك رجلين مال دببة ما أدري شنو. هذا 60 بالتسعينات. رجل مال حيوانات، بس شنو ما أعرف. مال كلاب؟ هذا 60. راح البطاط. وين يروح؟ مال بطات. لارين تقول مال بطات. ماما ماما. ها ماما. هسه يجي الثالث ينتهي تقريبا. جايين العصر كان قاعد. راس حراري، راس حراري قوي. هنا اكو شخصين. شباب السيارات. شخصين، مو شخصين، شجر. الدنيا. شجر مطبقات. هاي. يلا بوسة الباب. رجلين دب دب وسد الباب. عيني حلوة المغامرة اليوم. شوفي، قولوا ما استمتعنا. لا طلعتونا عيني. طلعناها ولا بطيخ، هاي طلعه هي. يعني انا والله هسه معتبريها طلعة. هاي طلعه نص رداد. هاي طلعه هيك مال بيت تمشي. لا، هاي مال هالشكل عصراوينية. عصرونية. عصرونية عصراوينية. ماما. قلت سنة راح بالجبل، سنة راح بالجبل، كيش ما رحنا. مو هذا جبل، كله جبال هاي وما رحنا للجبل ماما. ماما شنو هاي؟ تريد للجبل هيك يعني شوف. اي. نروح ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. جبل جبل. شموسة محضرة جنطتها من البارحة، ومن العصرية سبحت وبدلت. بعد ليش ما اجيت شموسه؟ ليش؟ كان جيت ودقيت علينا الباب وطلعنا. لحد ما ايست يلا. اليوم حلوة رحلتنا. إذا حبيتوا الفيديو وعجبكم لا تنسونا بال like وال share، ودمتم في أمان الله، مع السلامة.